السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ الحمد لله. اليوم الشيرات غادي ندير لكم، راني غير مع الوصفات الاقتصادية، راني كاع نلبي في الطلبات تاعكم وديروا لنا حاجة اقتصادية وكما قال في متناول الجميع. هنا عندي واحد الحلوة جافة شابه وبنينه، وهذه هي هذا وقتها كما قلت لكم، هذا وقت هاد الصوالح الجافه. هنا شا عندي شيرات في الوصفة، غادي نخدم مباشرة. عندي هنا 3 بيض غادي نخدم، وعندي كاس زيت. هاد الحلوة تجي بالزيت، تجي شابه سهلة ما شاء الله. غادي الشيرات نبدا نخدم مباشرة. عندي كاس زيت تاع 220 ملم، ندير معاها هادوك 3 حبات تاع البيض. البيض الشيرات هنا نجيبوه من الفريجيدير، هنا ماشي كيما les sablés ولا تاع المارغرين. هاد البيض والزيت ماذا بكم يجوا باردين من الفريجيدير، باردين خليهم يبردوا. علاش؟ بخاطش هاد الحلوة تاع الزيت toujours باش ما تحماش وتطلق الزيت تاعها. هذه هي l'astuce تاع الحلوة تاع الكاطو تاع الزيت. 3 حبات تاع بيض. عندي هنا شي sachet، عندي sachet تاع la vanille الشيرات، وندير هذاك السكر. عندي كاس تاع سكر glace، سكر ناعم كاس. نغربل داك السكر تاعي باش ما تقعدش داك الحبيبات. كلشي هاوت. ونخلط بال fouet شيات، خلط كلشي بال fouet، خلطوه مليح، ساهله غير بال fouet، ما تديكمش وقت كبير. هنا نزيد معها الشيرات. عندي هنايا كاس تاع مايزينا ونزيد النص. هاد الحلوة تجي بالنشا اكثر من كيسموه، اكثر من الفرينة ولا قد دوك نشوفوا شحال تدينا من كاس تاع فرينه. انا قلت لكم الشيرات كاس ونص تاع مايزينا. هاك ونخلط كلشي ثاني. بدات تطير المايزينا غير بشوية باش ما تبداش تطير لكم. انا راني نخف. انا نبغي بالخف، مقلقة كل حاجة نبغيها عندك. هاكا شوفوا هاكا الشيرات. هاي دروك نبدا ال fouet، دوك نبدا نخدم بيدي. دوك نقول لكم شحال ندير فيها فرينه. هنا الشيرات عندي كاس الاول تاع الفرينة كما قلت لكم. هنايا غادي نصفيه ثاني نغربله. نزيد ثاني الكاس الثاني. ندير معاه هنا sachet تاع الخميره، sachet تاع الخميره الكيميائية la levure chimique وحده، ونشوف. خلطو غير هكا بالاصابع. انا نزيد هنا الفرينة. هنا شي نزيد هنا الكاس الثالث، وما نديرهش كاع، ندير غير نصه. فرغي تشوف، فرغي صاي حبس. راني شاده سلفتي راهي تعاون فيا. شديت تشوف، هنا درت غير نصه، الكاس الثالث درت غير نصه. والعجينه الشيرات ما تيبسوهاش، خلوها طرية خاطش غادي تريح. العجينة كي تريح نعرفوا la pâte تاع الزيت. كي تريح تزيد تنشف. شوف كي يديروها في الحلوة الطابع كما نقولوا في الطورنو، كي تاخذ تبدا تيبس. هنا شوفي قاعدة طرية مازال. هنا عطيني نزيدو فوزيه، زيدي شوية الكاس. هنا مازال شوية نزيدها غير واحد شوية، واحد المغرف هكا تاع فرينه وصاي. فرغيها لي تشوف هنا، فرغيها هكا، فرغيها. هنا زدنا مغرف، تسمى 3 كيسان ومغرف، ولا 3 كيسان يكونوا معمرين bombés غاية. صاي شيات، هذا هو القوام تاع العجينة. دوكا انا نديرها في sachet نخليها تريح. شوفوا هنايا القوام تاعها الا يكون كيما هكا، تقولوش لا راهي مطلوقه ولا لا، خلوها تريح دوك تنشف تولي عادي. هاك شوفوا هنا كي راهي، هنا تحسبوها راهي جارية بصح لا، هي دوك كي تنشف تولي normal. دوك انا نخليها نديرها في sachet، نخليها تريح باش نولي نعاودو نخدموها. هنا صاي الشيرات غادي نديرها في sachet. شوفوا هنايا غير، شوفوا هنا كي قبضت روحها، قلت لكم هنا غير تريح غير واحد 5 دقائق تبدا بالحل. انا نديرها تريح هنا، نديرها في sachet ونخليها هكا، نحطوها ونخليها هكا تريح هنايا باش نبدا نخدم بها. بلا ما وجدت ال plat تاعي وجدت ال moule تاعي نبدا نخدم فيها. هنا صاي الشيرات راني بديت نخدم، العجينة تاعي راهي ريحت. هنايا شوفوا غادي نخدمها انا بهذا، هذا اللي خدمت به الججلانيات، راني خدمت به لكم، درته في القناة حطيته، اللي خدمتكم به الججلانيات. هنا دوك نبدا نخدم، غادي ندي شوية تاع العجين كيما هكا هكا. شوفوا هنا كي شدت روحها العجينة. هنا غادي ندير لها شوية تاع فرينه هنايا هكا، غنبداو نملو في الفرينة الشيرات ونديرو حربوش كيما هكا ونحطوه كيما هكا، ندخلوه كيما هكا. نمشوها كيما هكا هكا. الشيرات انا نبغي نخدم بهاد الطريقة، ندير الفرينة خاطر كون ديروا هذاك ال sachet ولا ديروا ال papier film ولا هذا التشرشيفات كيما قلت لكم في الحلوة الججلانيه، ما تخرج لكمش هاد التشرشيفه هذه، ما تجيش، تجي هكا ما تجيش باينة، تخسر هكا. دوك نحطها هنا في الكوبات ها، نسقمها كيما هكا. هنا ما فيها الخميره، دوك تزيد تتغونفر هنا. شوفوا الشيرات نحطها هنايا في البلاط تاعي. انا نزيد معكم حبه هنايا. toujours ديروا الفرينة قبل ما تبداو في ديروا الحلوة تاعكم، ديروا الفرينة هكا. ندي شوية عجين كيما هاك، شوفوا هنايا نحطه كيما هاك. نزيد هنا شوية، زيرو مليح هكا ونحطو في الكوباط هكا. نحطه في البلا كيما هكا. نزيد معكم حبه تاليه باش نكمل، باش ما نطولش معكم الفيديو بزاف. نقول لكم دو شوية تاع العجينة وغطوها الشيرات، تبغوا تخدموا وتكملوا غطوها هكا. ديروا شوية فرينه هنا في ال plan de travail تاعكم ونديرها. هكا زيرو مليح باش تجيكم هذوك الخطوط ويجوا باينين، ونحطوها كيما هاك. هذه هي. انا دوك نكمل الشيء تاع الكاطو تاعي. صار شيرات الكاطو تاعي راه طاب. شوفوا هنا كي طاب، جا ما شاء الله. شفتوا هنايا كي طاب. هذا هو. شوفوا هنا يجي طيب. راكم عارفين الكاطو تاع مايزينا كاع يجي طيب، يطيب ابيض كيما هكا. هنا اش غادي ندير له الشيرات؟ عندي هنا confiture، دوك نبلع ندير حبه مع حبه هكا، نديرو كاع في le tour هكا ولا بال pinceau ولا بلعي هنا حبه مع حبه كيما هكا هكا. شوفوا هنا كي جا. هنا نبدا بالحبه تاعي هنا بال pinceau هكا، ندير هنا في الحواشي كاع confiture هنايا. خلوه يبرد مليح باش عاد تخدموا به. ديروا كاع في le tour هاكا ال confiture. هنا عندي noix de coco هنايا، فوتو كاع كيما هكا هكا، دوروه كاع بال noix de coco ولا ديروا كاوكاو هكا. شوفوا الحبة هنا كي جات، حطوها هنايا. نزيد معكم هنا حبه، هكا بلعوها. شوفوا كي جا هنا بيض وشباب، جا ما شاء الله. ونديرو كاع le tour هنايا كاع بال confiture تاع مشماش معجون والمربى هاك. عملية سهلة وبالخف تكملوها. ها هو الشيات هاك. شوفوا هنايا دوك نكملهم كاع، شوفوا معايا من بعد واجدين. صاي الشيرات، شوفوا الكاطو تاعي كي طاب كي جا شباب ما شاء الله، راه يشهي وجا طري يذوب في الفم. كاطو اقتصادي وساهل. هذه هي هنا الشيرات، دوك نقسم لكم حبه تشوفوها، جا خفيف خفيف. شوفوا هناك راهي، شوفوا كي جا خفيف، ما جا معجن ما جا ثقيل وبنين وبزيت، حاجة اقتصادية. قلت لكم انا مع ام كريم نجيب لكم غير الصوالح اقتصاديين، وهذا هو. وهذه هي الشيرات. نشكركم بزاف بزاف على التشجيع تاعكم اللي تحطوا لي في ال commentaire. ربي يخليكم ويحفظكم ان شاء الله. وما تنساوش زيدوا شوية avancez، زيدوا غير les j'aime كثروا باش يطلعوا les vidéos تاوعي وتعملوا الفائدة. هذه هي الشيء، تهلاو في رواحكم. فيديو جاي، مع السلامة.